هنا وتبقى تزوق فيها. انت هربت في ما عندهاش ملخص اخر. ماشي مشكل. Même pour خاوتنا les Tunisiens ولا المغاربة هاربين. ما كذبوش، ما غلطوش. صح امير، it's okay. انا اللي معاك، انا راني معاك وزعما نحبك ونبغي خويا بزاف ونشتيك وكاع وكلش. صح يا هل ترى يا امير نحكي كيما انت؟ انا la chaîne YouTube تاعي نقولوا صحيبي ça y est كتب ربي وخرج من الجزائر، حرق وصل، راهو دايرها في البال هو. Est-ce que كي يوصل لهنايا نحكي كيما انت وعباك نوصل message، عندي القبول بالك نوصلو خير منك انت. كل واحد كيفاش يوصل المعلومة، صح. يا هل ترى كي يهبطوني من فرنسا ولا ما يهبطونيش؟ علاه يهبطوك؟ بس نحكي كيما انت واكثر، نوصل ونطقطق ونمشي اكثر. علاه هبطك؟ كيما هبطوا بن حليمة وصحابك الاخرين. انا بن حليمة هبط، بن حليمة بن هبط. حيطار. هات نعاود نرد دقيقة. طار. كيفاش هبطت؟ تليفون مسكر زعما. نهضر وهبط، دوك نعاود نرد، دوك نعاود نرد. قارع على دوك، استناه يعاود يحل ال live تاعه من جديد. لا لا، تسكر تليفون. تسكر تليفونه؟ اكيد. يا اخي انت مطلوب قضائيا في الجزائر امير. مطلوب ومرفوض، مع رفض التسليم من القضاء الفرنسي. علاش ليش؟ عندي 11 مذكرة توقف دولية. معارض انت؟ وانت ابن تبون. اني الاول ال live قال لك. قاعد دوك نعاود. كيفاش هو معارض؟ روحوا عاودوا دخلوا عند السلطان، دخلوا عند. قالوا لي ابن رئيس. ليه؟ عاد واش من ابن رئيس؟ تسب فيه عنده ساعة. دقيقة نعاود نردو. قال عاود جاي. عاود جاي. Voilà راني عاودت. علاه خرجت؟ ال signal ماشي انا، ال signal حبس لي ديالك. عاود كمل نجاوبك. بن حليمة déjà هودو من اسبانيا وعبد الله هودو من اسبانيا. راني جايك، خليني نكمل لك باش نهضروا في الاخر. هبطوهم من اسبانيا، هذه première des choses، وما هبطتهمش la justice، هبطتهم وزارة الداخلية. بن حليمة c'est pas، بن حليمة محمد عبد الله ماهيش extradition، c'est expulsion. فرق بين l'expulsion، راني جايك، فرق بين l'expulsion وبين l'extradition، فرق بين التسليم تاع عن طريق القضاء، لان التسليم الترحيل القضائي ماهوش نفسه هو اللي تحكم فيه الادارة. كاين الادارة وكاين القضاء، راك معايا؟ كانت كاينه business بينهم. Déjà بن حليمة كان في فرنسا، صح ولا غلط؟ على ما هو داش فرنسا؟ الله اعلم. كان سمعت كان يستنى فيك تجي ليه القهوة انت. لا لا ما غاديش نجي القهوة. هرب من اسبانيا، هرب من اسبانيا. سمعت كيف من فرنسا؟ على ما هوداش من فرنسا، على ما هوداش من فرنسا الجزائر. يلا جماعة كبي. صح اسبانيا دائما تهبط الناس، فرنسا فيها قانون الله اعلم ما يهبطوكش. فيها قانون ما يهبطوكش. كيفاش تقول انت يا كي تكون في فرنسا نهضر est-ce que يهبطوني ولا ما يهبطونيش؟ راك جاوبت روحك بروحك. نسقسيك على روحي انا اللي حبيت نهضر كيما انت، وكاين des colonels يفرشوا صحابهم ويعطوني المعلومة ونشيع كيما انت ونحكي كيفاش تصرى لي هنا التسليم تاعي والمطالبة بسلطان منا واسمي الحقاني ومنا. انا الغلطة اللي وقعوا فيها واش هي؟ الغلطة اللي وقعوا فيها معايا في 2018 درت لهم la pression بزاف في الضربات تاع شبكة امير ديزاد اللي روجوا لها هما بالتلفزيون، صح ولا لا؟ كي روجوا لها بالتلفزيون طاح ولد القومي في الخطا في الغلطة، روح رفع عليا ودار ديك الترويج الاعلامي، روح جمع ديك clique اللي جابوا داروا des plaintes وتا تا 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 ورسلوا 7 تاع مذكرات توقيف دولية، 7 mandats d'arrêt internationaux. هاك يا لا لا يعملوا له في ال signal، يعملوا له في ال signal. نكون نهضروا صعيب عليها بالمواضيع هذيا. دقيقة نعاود نردو، نستناو قاعد نستناو يعاود يطلع. ميرسي سامي العزيز الغالي. نحكيو sujet اخر. لا لا نحكو في هذا ال sujet. شنو نحكي لك انا؟ غادي شنو عليه ولا يا رجعنا ولا OK هذاك هو. تلقاه يقول في كلام غدوة صحيح ربي الله فيك. انا مانيش فاهمه، اما تلقاه يقول في كلام عكس اللي يحبوه الجماعة اللي يتفرجوا. اكيد. عاود رجع، نعاود نردوه. دقيقة تشوف. ريت طار. ما نعاودو صوتاوك، مش حاول طفيتو شحال ولا جا درت؟ والله signal يا خويا، راني بعيد ها. ايه لا لا، قلت عاود، على بالي ماشي انت، انا نقول لك بلي انت. ميرسي سامي. عاود كمل خويا. من بعد هما طاحوا في الاخر، رسلوا، اسمع لي، رسلوا مذكره توقيف دوليه. مذكره التوقيف الدولية تمر على la justice. نقص الصوت هذه على الحس. مذكره التوقيف الدولية تمر على la justice، تمر على العداله. هما رسلوهم العدالة الفرنسيه. العدالة الفرنسية obligée تريتي هاد les dossiers. donc هنا حتى سلطة في فرنسا ما يكون عندها la main على الملف تاعك. ماكرون قبل ما يهود l'Algérie، قبل ما يحكموا لي في القضية تاعي، قبل ما يهود ماكرون l'Algérie، سقساه الصحافي، هما داروها لهم exprès، سقساه الصحافي قال له تسلمونا المطلوبين، واش يرد عليه؟ قال له باللي هاد الامور اللي تريتي فيها العدالة ما عندناش دخل فيها والعدالة مستقله، صح ولا لا؟ ماشي خدمته هو، c'est vrai، ما يقدر يدير لك والو. العدالة مستقله. العدالة من بعدها زادوا داروا لي مذكره تاع الارهاب، داروا لي دعم جماعات ارهابيه، تمويل الاموال، الانخراط في جماعات ارهابية من اجل زعزعة استقرار الدوله، و غلطوها. من بعد y a pas de preuves، كاين الهضرة في التلفزيون، قعدوا يفوتوا في التصاور en boucle en boucle en boucle en boucle في التلفزيون بلا اي دليل. هنا le parquet général de Paris، النائب العام تاع باريس، قال لهم زودونا بادلة وقائع، des faits، des preuves. قال لي قلت لك تجيبوا لي ارهابي في التلفزيون، تحطوه لي، تقول هيا هضرنا على امير، وتعطوه ورقة يقراها، هذاك الارهابي يقول لك ايه امير صاحبي ودرنا وعملنا. هذه ما تاكلش في العدالة خويا في فرنسا، ما تاكلش. انا شحال قعدت les procédures تاعي؟ شحال قعدوا في دار الشرع؟ قعدت 27 شهر، صح ولا راني غلط؟ oui، t'as raison. 27 شهر وانا نشارع. هذه غادي تفوت على le juge d'instruction، يعني قضاة التحقيق، وهذو قضاة التحقيق اللي غادي يحققوا في الملف de A à Z. انا واش تحديتهم؟ تحديت مخابراتهم وعصابتهم، قلت لهم انا اللي مسامحكم، تنجموا تخرقوا سرية التحقيق، خاطر كي يكون الملف، يكون في الملف procédure تاع la justice، ما تنجمش تتكلم على الملف. قلت لهم انا نسمح لكم وسامحكم بوجهي، نسمح لكم تخرقوا التحقيق وتحطوا اي دليل عليا في التلفزيون. يا اخي سمعتني واش قلت لهم؟ العصابه واش دير؟ ما كان والو، غير قال لي قلت لك. من بعد ولات business مع فرنسا، اعطوه لنا، نديروا لكم، نعملوا لكم، جيب ماكرون، جيب فلان، جيب علان، جيب كذا. صافي شحال رانا؟ صافي الادله، قضايا سياسية ما عندها حتى علاقة بالجرائم، قضايا سياسية ما عندها حتى علاقة بالجرائم اللي كنت تتكلم عليها والتعذيب. صح. وكان كنت في اسبانيا يهبطوك هكذايا وملفات وما كاينش اثبات. المشكله القضية في اسبانيا، قلت لك تاع خونا محمد عبد الله ومحمد بن حليمه، ما كانتش في la justice تاع اسبانيا. حتى اسبانيا ما كماش، القضاء الاسباني ما شدش الملفات تاعهم. لازم تفهم، تريتوهم برا برا. حشوه. تريتوهم برا برا، ما فاتوش على القضاء، والقضاء ما قراش الملفات. القرار كان قرار اداري administratif. انت لو كان يبغوا يهبطوك للبلاد مثلا غدوه، يقعد بالهم يدوك انت لدار الشرع باش يهبطوك يدخل بلاد مثلا غدوه، يقعد بالهم يدوك انت لدار الشرع باش يهبطوك يدخل. لا. هي فرنسا c'est la préfecture، هي وزارة الداخليه، ما عندها علاقة بوزارة العدل. واش ندير باش ما يهبطونيش؟ زعما لا قدر الله نطلع معاك les lives بزاف، كيما ما يكتبوا لي في ال commentaire يهبطوك. يهبطوك. شكون يهبطوك؟ شكون يهبطوك؟ هي ديموندات لي الجزائر. طلعوا معايا هاد البنات مثلا في فرنسا، يقول نروح نهبطوكم، انت تحسب روحك هبط ولا كيفاه؟ انت عطونا غير حسبها لعبه. شوف شوف شوف، راني نجاوبك. انت ما هذه ماشي لعب، هاد الصوالح ماشي لعب، c'est pas un jeu. هذا ماشي قال طلع هضر مع امير في live، هي قال روح هي هبطه هوده البلاد، السلام عليكم. هذه ماهيش فيرما، ماكش في زريبه، راك في دولة، ودولة تاع مؤسسات، ودولة تاع قانون، ودولة فيها قضاة، ودولة فيها des institutions. راك حاسب راك في فيرما؟ هذيك حنا tellement اللي عشنا في هذاك الجو في البلاد، عشنا باللي كابران ينجم يمشي من كازيرنا يمشي لك محكمة سيدي محمد ولا محكمة عبد رمضان. بالتليفون. رسخت لنا ديك العقليه، ولينا ولاو يوتيليزوها حتى مع بعض الناس ضعاف النفوس، ولا الناس يخوفوهم بهذا le mot: غادي نديروا لكم، غادي نجيبوكم، غادي نعملوا لكم، غادي كذا غادي كذا، profitant de l'occasion تاع اللي داروه مع محمد بن حليم ومحمد عبد الله. في الصفقة اللي داروها مع اسبانيول، فحاولوا يخوفوا كاع الناس. Oui. اش OK، هبط لي ال live، عاود طلعني معك. قلت لك يا اخي انتم، يا اخي انتم مش عملتوا، يا اخي مش الدول العربية. حاب تقول انت امير القانون يمشي 100% هنا في فرنسا، جيت اي انسان لاجئ. Bien sûr. ما كانش هذيك نعطوا لكم الغاز باطل ونزيدوا لكم. كيفاش هاد الصوالح هادو ça marche pas، ça marche pas. هاد الصوالح ما شوف كيفاش تعطيهم الغاز؟ هادو اللي حاكمينهم على هذوك ال voyous، وين يبان الغاز وين يبان البترول، حاكمين عليهم مليون حاجه، مكتفينهم بالدراهم اللي سرقوها محولينها هنا، و les crimes اللي داروهم في التسعينات، عندهم مليون dossier عليهم. شاك طبطب، شاك حاسب، راك حاسب. ما اسمع، كي هبط عندهم يا اخي ماكرون كان يسب البلاد ويسب الشعب ويسب كاع الدنيا، mais قال لهم انتم ما كنتوش امه كاع، صح ولا لا؟ سخنت لها الفرفاره تبون كي قاعد في البيرو وحنا وانا ما ريبونديلوش، والدنيا سخنت الفرفاره ولا لا؟ يسوق البضاعة ما بغا. كي هبط تحاله ولا ما تحاله؟ يا روحي يا سولو. تحالو، الاخر ما رجعلوش ماكرون même pas. طيب، هذوك قاعدين بردع وقاعدين يبردعوا فيه. كي يجي يقول لك امير خائن، يقول لك امير خائن الوطن، خائن الوطن، وقول لهم les généraux راهم في الحبس، بس باش راهم تهمينهم بالنفقه، ما مخلصوش النفقة نساهم. مرد هنا، مرد هنا، مرد هنا، عاود طاح. عاود طاح.